السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم راني كملت l'installation ديالي ديال phase neutre على البوطونات بلا جيكار كما كتشوفوا الاخوان. غنشرح لكم مزيان دابا، غنبدا معكم من A à Z. كنجيبو من ال contacteur phase au neutre، ها phase هو الكحل وال neutre هو الزرق. حنا غنمشيو بالالوان باش ما تدوخوش. ال phase هو اللي كيكون فيه الضوء، يعني ملي كتعبرو ال testeur كتلقى فيه الضوء، شاعل الضوء، وال neutre كيكون طافي. كنجيبو ال phase، انا يعني بغيت نخدم بهاد les terminables، يعني باش كتكون الخدمة نقية بلا سكوتش بلا والو، كتبان الخدمة يعني شي حاجة niveau مزيان. bon، كنجيبو ال phase، كنديروه هنا في ال terminal، في الدخلة ال terminal، كنخرجوه من هنايا. عاود ال neutre كذلك. المهم ما علينا، ها هما phase neutre هو هاد الزرق وهاد القهوي، هذا phase، الزرق وال neutre. كنجيبو من البوطونه، كنجيبو البوطونه، كنجيبو ديك ال phase، كنشانتيوه في البوطونه في السنة الاولى. كنجيبو ال neutre الزرق، كنشانتيوه في السنة الثانية ديال البوطونه. طبعا الاخوان، انطلاقا من la ligne، انطلاقا من جوج الخيوط اللي خرجنا، يعني هما القهوي هو الكحل والزرق هو هاد الزريق هذايا. المهم phase neutre، كنبداو phase neutre للبوطونه باش ما ندوخكمش. كتجيبوا هاد ال phase نيت هدايا من هاد البوطونه هادي، كتجيبوها هنا phase، عاوتاني هنا neutre في الجهة هادي هنا. يعني احنا تفاهمنا، phase neutre، phase neutre على البوطونه. كيبقاو لك جوج الخيوط ديال البوبينه، ها هما جوج الخيوط ديال البوبينه، ها هو الكحل والزرق. كنجيبو فيتشا فيتشا، خيط تحت الكوست الزرق وخيط تحت الكوست القهوي. نفس الطريقة هنا، جوج خيط البوبينه، ها هما جوج خيط البوبينه. نستعمل la terre من هنا لان ما عنديش câblage بزاف. ها هو la terre والقهوي. كتجيب واحد la terre ديال البوبينه، ماشي la terre، يعني هذا راه اعتبروه neutre، neutre تحت ال neutre، ها هو ال neutre، و phase قهوي تحت القهوي. يعني هما عمروا لنا البطونات ديالنا. donc شنو كنديروا الاخوان؟ السنة الثانية ديال البوبينه كنجيبو ال phase الثاني، يعني ال phase هذا، كنشدو هاد ال phase هذا مع هاد البوبينه، كنديرو shunt. الا جيت تشوفوا الاخوان، ها هو الخيط ديال البوبينه، هاد الزرق هذا ديال البوبينه، هو ديال البوبينه ومشانتين. المهم خيط واحد ديال البوبينه مع ال phase اللي عملتيه في ال phase، خيط ديال البوبينه اللي عملتيه في ال phase كما كتشوف ها هو. كنشاركو معاهم واحد الخيط هذا، الخيط هذا هو ديال ال shunt، هذا حسبوه الزراق. المهم انا عملت في هاد ال couleur la terre اللي ما عنديش câblage. كنجيبوه نجيبوه نجيبوه نجيبوه، كنجيبوه نشانتيوه مع ال phase ديال البطونه الثانيه، مع البوبينه ديال ال groupe الثاني. ها هما كنشاركو الفيزان، كنخرجوه للموتور. ها جبتو الحمر هنا، كنديرو الموتور. يعني هذا دابا راه هو في ماشي، هذا ديال الموتور، هذا هو ال phase، ها ال phase في ماشي كما كتشوفوا، ال phase في ماشي، ال phase ماشي تحت ال phase الاولاني. عندك ال phase هو اللي كنشانتيو به، كنشانتيو ال phase البطونه الاولى مع ال phase ديال البطونه الثانية طبعا، ولكن ماشي في الفيتشه الاولانيه. كنشانتيوها شنو؟ كنشانتيوها لتحت، باش ملي كضرب البطونات كيفتح ال phase هذا، كيفتح الخيط واحد ديال البوبينه، و phase اللي ماشي مشانتين هنايا مع خيط واحد ديال البوبينه كما كتشوف. المهم الاخوان، ما يدوخكمش هادشي هذا، راه ساهل. هادو راه غير ال câblage، بقينا ندير لهم السميطات وداكشي باش ما تدوخوش بزاف، تشوفوا بزاف الخيوط، راه داكشي ساهل. راه عندنا بوطونه فيها ربعه ديال الفيتشات كاملين راكبين، داكشي ساهل، كتخرج من phase neutre. المهم دابا نعمل التجربة ان شاء الله. كما كتشوفوا حنا ركبنا كلشي، دابا ندير التجربه، ندير ال prise ونقولوا بسم الله. هي الاولى، نديرو ال prise ديالنا الاخوان، بسم الله يا ربي. حنا درنا ال prise الاخوان، دابا نجربو. كما كتشوفوا الاخوان، راني ها هي دابا راه خدامه البوبينه كضرب، حيت انا ما مركبش الموتور، انا ما مركبش الموتور. يعني الا ركبت الموتور تسمى الموتور خدام، ولكن البوبينه راه خدامه. اسمع، ها المهم الامور مزيانه الاخوان، الله يجيب التيسير، هادشي اللي كاين.